السلام عليكم. في الفيديو هذه باش نشوفوا كيفاش نعملوا un serveur DHCP في وسط GNS3. Donc نحلو GNS3، نعملو création نتاع nouvelle نسموها serveur DHCP. كيما تعرفوا، ال serveur DHCP هو ال serveur اللي يعطي les adresses automatiquement للماكينات. نجيبو un routeur C 7000، C 7200، نرونومو، كونفيغورو. نجي لهنا نكتب اسمه serveur DHCP. ما يعملش وحده، configurer، سمو DHCP tout court، DHCP، OK. نجيبو un switcher، un switcher، نجيبو نمشو ناجوتو. زربتكم في حكاية، مشيت حضرت machine Windows كيما حضرناهم في الاخرين، انستاليناها هاوني كليون دي هاش سي بي جي ان اس 3 وعملت Kali Linux GNS3. نجي باش نعمل، باش نعيط ليهم في وسط GNS3. Donc كيما اي ماكينة نجي préférences، virtual VM، نجي لهنا نعمل new. باهي، فما ماكينة، OK. باهي، لحظة، نفس المشكلة نتاع المرة اللي فاتت. نجي لهنا نخير شو اسمه، قلنا client DHCP اللي هو Windows 7، ونزيد نخيرو ال Kali Linux باش نعملو عليها attaque ونشوفوها l'attaque. باش نعملو attaque Telnet service بعد شوية نشوفوها. Kali Linux GNS3، finish، appliquer et OK. باهي، نمشي نجيب l'ordinateur تاعي، حاجة Kali Linux باش نتاكو بيه و client DHCP باش نتستو بيه. نمشو نربطو تاك. كالعادة كل ما ناجوتو machine نعمل VirtualBox، نجي نكليكي لهنا configurer، نمشي لها DHCP في ال network نتاعها، نقول خلي GNS3 يتحكم في l'adresse تاعها. كيف كيف لهنا كيما نعملهاش راهي تطلع لي erreur. Allow، appliquer. من بعد ما نكمل هذه نجي نعمل لي start. في start نتاعو نحل ال console نتاعي. بعد ما حليت هذا راح نتفاهموا l'adresse مثلا باش نعطوها لل serveur نتاعنا. باهي، هذا شنيا؟ Création de serveur DHCP avec test d'attaque de denial of service, entre parenthèses Kali Linux. باهي، نجي لهنا باش نزيدها، نزيد par exemple l'adresse IP باش نعطوها لل serveur نتاعنا، باش نعطوه 10.0.0.1، هذه l'adresse IP نتاعو، هذه l'adresse IP نتاعو هو. ال pool، l'intervalle نتاعنا باش نعطوها منين؟ Par exemple من 10.0.0.1.2 حتىش ل 10.0.0.12 100 par exemple. باهي، نرجعو تو لهنا باش ندخل conf t باش كونفيغوري l'interface الاولى، interface F/0/0، IP address 10.0.0.1. هذه de classe قداش؟ De classe A. باك no shutdown، no shutdown. هذه مش تعمل enregistrement. من بعد ما سجلت باش نعمل exit، نرجع لل config متاعي، نكتب service DHCP. لهنا مش نوريه اللي انا مش نخدم DHCP. باهي، بعد نعطيه ال pool نتاع، اسم لل pool. ال pool هو l'intervalle نتاعي. IP DHCP نسموه par exemple pool، ايش سموه؟ Par exemple mon pool. Mon pool، entrée. باهي، في وسط هذه باش نحط، باش نعطيها l'adresse تاع ال pool network نتاعي، network، l'adresse réseau نتاع l'adresse هذيك هي 10.0.0.0. باه، من بعد باش نعطيه واناهو ال routeur par défaut اللي مش يخدم لي ك DHCP، default router اللي هو الروتور نتاعو. C'est bon لحد الان. من بعد قديش باش نعطو من adresse؟ نحن باش نعطو لزوز. Lease باش نقولو اعطيني un، ال un هي deux puissance un، معناها زوز. باهي، نرجع exit، نرجع نثبت معاها لهنا. اي، لهنا كي يكمل ينجم يعطي نفس l'adresse نتاعو. كيفاش نعطي l'adresse نتاعي هنا؟ اش لازمني نعمل؟ باش نطلعها exclu، d'accord؟ Exclu IP DHCP excluded address. باش نقول له نحي ليا l'adresse IP نتاعك، ما تعطيهاش. واضح علاش ما يعطيهاش؟ خاطر نجم يعطي adresse مثلا DHCP نوزع، مش نبدا من 10.0.0.1 حتى 10.0.0. 10.255 255 255، معناها باش يبدا يمد فيها ينجم يعطيها l'adresse تاعي. Donc شنو اللي نعمل؟ نكزيك نخرجها من غادي. Exit مرة أخرى، تشوفوا تراه تزيد ولا. Show IP interface brief، عاويني déjà تزادت و up قاعدة تخدم. باش نسجلها اش لازمني نعمل؟ كيما قلنا copy running config startup config. C'est bon. نمشي تاو، اش نعمل؟ شحال ال serveur تاع DHC، ال serveur نتاعنا تاك، ال client DHCP نتاعنا. شوفوا l'adresse اللي عطاها له، normalement يعطيه 10.0.0.2 هكا ولا. خلينا نفسخها هذايا، نستناوها تحل. من بعد ما تحل ندخل لل CMD، نشوف l'adresse IP نتاعها ترى قداش. باش نكتب IP config، قداش l'adresse؟ 10.0.0.2. شكون عطاها l'adresse par défaut؟ 10.1. باهي، لهنا تو DHCP نتاعنا يخدم، اموره واضحه. اش مازال؟ مازال لينا ان نعملوا له attaque مش ما عادش ينجم يعطيها. L'attaque اللي مش نحكوا عليها اليوم هي du déni de service. Déni de service معناها bombardement par des paquets. نمشي نحل ال Kali Linux بتاعي، نرجع ل GNS 3، نحل Kali Linux، ان شاء الله ما يرزانش برشا باش نجمو نشوفوه بالاخر. باهي، نستناو يتحل. بعد ما يتحل نعملو authentification تاعنا كيما root وال mot de passe عاملينها نحنا root. L'attaque باش نعملوها اليوم اسمها Yersinia. Yersinia هذه اسم متاع bactérie. نفس ال principe نتاع الكورونا تاو، اللي هي تعمل les attaques تعدي برشا، يعني يمرض واحد يمرض الكل مع بعضهم، تتكاثر برشا. التكاثر نتاعها هذيك هو اللي يقلق. كيفاش يقلق؟ Par exemple serveur في قهوة حبسوا له ثلاثة كيران، كلها تطلب في قهوة في نفس الوقت، باش يقلق خلي يروح الكاسة نتاعو يقول لها ماني مروح. نحنا باش نعملو l'attaque هذه، نفس l'attaque هذه باش نعملوها بلغة l'informatique على DHCP. مش باش نقولوا له قهوة، باش نقولوا له اعطيني adresse يا DHCP. باهي، l'attaque اسمها Yersinia، Yersinia. كي باش نحلو l'interface graphique moins J majuscule تتحل لينا هذه، نقص لهنا. OK، باش نعمل attaque DHCP، شفتوها launch action، باش نقول له باش نبعث له برشا ميساجات discover. فماش DHCP يعطيني adresse، فماش DHCP يعطيني adresse، فماش DHCP يعطيني adresse. نعطيه OK. شوف يبدا يبعث en broadcast. شو قداش يبعث من paquet؟ قاعد يبعث، يبعث الناس الكل. باهي، نرجعو للماكينة Windows تاعنا، باش نطلبو منها ipconfig release، نحي لي les adresses نتاعي لهنا عادية، الحكاية تنحت. Renew برا لوج لي يا ordinateur فماش شكون ينجم يعطيني adresse IP. قبيله مو direct يعطيك 10.0.0.2، طيب باش نقولو برا لوج لي، ما هانا نستنو فيه. ها يبطا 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 يبطا، من بعد نقولك ما نجمش. شوفوا l'attaque نتاعنا وين وصلت، راه قداش من وصلت من paquet تبعث. هذه تنجم تجنن بيه اي واحد. شوف 26 261,000 paquet بعثها. هذاك علاش l'attaque هذه قوية برشا. L'attaque ما لقوش لها حل في العالم، باللي عملوا كيما شفنا مرة، شفنا Sophos ولا ال Palo Alto ولا كذا، يعمل لك anti-DoS. L'anti-DoS هو normalement يحبسها، اما généralement ما يحبسش، خاطر attaque مجنونة برشا. Déjà l'attaque قاعدة صايرة نهارات على فرنسا، انهم يطيحوا لها في البنوك نتاعها وكذا وكذا، grâce à l'attaque déni de service. فما لما نتاع عباد كيما l'Anonymous وكيما les pirates تاع تونس مع نتاع مصر نتاع كذا نتاع كذا، يتلموا كل مع بعضهم. Déjà عاملين حملة، فما page اسمها Security Information تنجموا تتبعوها، عاملين حملة كبيرة برشا على les attaques، على الفازات الصايرة. به ما حبش يعطيها، شو كان حبس l'attaque؟ حبسوا l'attaque، ترى exit، نرجعوا ال Windows تاعنا، باش نعمل هنا contrôle C، نعمل release، نحي les adresses، renew اعطيني adresse. شفتوها l'adresse اللي عطاها له كي درك فماش attaque، عاود عطاها تاع DHCP. Merci pour votre attention. لهنا نكونو كملنا خدمتنا الكل، مازالت لينا كان ال backbone MPLS. ان شاء الله في الفيديو الجايه باش نعملو les quatre routeurs، نعملو préparation تاع l'architecture نتاعنا كامله، ونبدو ان شاء الله في ال configuration تاع ال MPLS. À la vidéo prochaine، وهنا قريب نكملو. Merci pour votre attention.